جايز مرحبا بكم معايا في فيديو جديده. دونك جي ديسيدي دو فو فيغ هاد لا فيديو بمناسبه العيد باش نقادو شويه راسنا. غادي نوريكم ان ماسك ناتوريل و ان لوك ميك اب ديال هاد لو لوك هذا اللي هو ان بو شارجي ديال العيد. فوالا كنتمنى يعجبكم. الا بغيتو تعرفوني كيفاش درت هاد المكياج بقاو معايا حتى الاخر. اول حاجه غسلت وجهي نقيته مزيان. دونك غسلوا وجهكم بالجيل نيطوايون ديالكم. دابا غادي نبدا بالكوماج. انا كيعجبني ندير ان كوماج قبل ما ندير ان ماسك، بحال اللي كنقي لي بور عاده كندير فيهم لو ماسك. دابا غادي نفزق وجهي، والكوماج اللي غادي ندير هو هذا ديال سان ايف. واقيلا هاد لا مارك ولات كتباع في المغرب، دونك تقدروا تلقاوها. صراحه انا جو كونساي الا كنتو باغيين تاخذوا ان كوماج هكا ساهل ماشي توجدوه في الدار، جو كونساي هذا. انا بيرسونيلمون عجبني بزاف، كيخلي ليا لا بوليس ملي كنحيدو كنحس به كينقي ليا وجهي. دونك غادي ناخذوا هذا الكوماج، ناخذ منه شويه غادي نيطاليه لوجهي كامل. تقدروا ديروا دي كوماج بحال هكا اولا تقدروا تصايبوهم في الدار سواء بالسكر ولا بالقهوه ولا. نيطالي هادشي هكا على وجهي كامل. غادي نبدا ندير دي موفمون سيركولير. حاولوا ملي تكونوا كديروا هكا دي كوماج ما تبقاوش توركوا بزاف، ما تاغريسيوش لابو ديالكم. لابو راه تقدر تجرح، دونك حاولوا ديروا دي موفمون بشويه، دي موفمون سيركولير، مي ما ديروش لا بريسيون بزاف. دابا ملي درت الكوماج لوجهي كامل ما غاديش نغسلو، غنخليه واحد 5 مينوت عاد غادي نغسلو ونرجع لكم. دونك غسلت وجهي. صراحه انا جيم بيان هاد لو كوماج، كتحسوا وجهكم كيولي رطب. دابا غادي ندوزو لو ماسك. هبطت دابا ما عرفتش واش حسن ولا لا، قلبت الكرسي وجلست عليه مقلوب باش يلاه نجي مع التليفون مقاده. دونك دابا غادي ندوزو لو ماسك اللي غادي نخلطو. الوغ شوفوا بعدا اشنو عندي، شوفوا شنو شرات ليا صاحبتي، كنقول لها ميرسي من هذا المنبر. وفيهم هكا دي بتيت كويير باش تهزوا لو ماسك وتخويو الماسك هنا، معاهم ان بتي بانسو باش تايطاليو، وفيه السيليكون دونك ما غاديش يجمع لكم لي بكتيري وداكشي، يقدر دغيا يتغسل. داكشي كيوت وهادشي اللي خلاني نوض ندير لا فيديو. قلت نوض ندير ماسك على ود هاد اللعيبات هادو. الماسك لا ياش كيصلح بعدا، غادي ينقي لكم لابو، غيصفيها لكم، غيعطيكم ليكلا. هادشي في لوتيليزاسيون الاولى. اما الا كنتو كتستعملوه بزاف غادي يقدر يعالج لكم مشاكل مثلا ديال تصبغات لابو، يعني الا عندكم لي طاش ولا هذا كيقدر يعالجهم ويعالج لكم الحبوب. مي بيان سور لو لون تيرم، ولكن غير استعمال واحد كيعطيكم هكا ليكلا والنضاره للبشره ديالكم. الوغ اشنو فيه هاد لو ماسك؟ اول حاجه فيه الخرقوم. ناخذ معلقه، انا عجبني هاد المعلقات نخوي. غادي ناخذ معلقه ديال السدر. ويلي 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 ويلي، كنت غنخوي كون كان عامر كنت غادي نخويه. دونك هاد السدر كتلقاو عند العطار، كتقولوا لي يعطيكم سميتو ورق السدر، كيصلح للوجه وللشعر وبزاف الحاجات. دونك غادي ناخذ اون كويير هكذا، هو شكله بحال الحنه، ما عرفتش كتشوفوا ولا لا. غنخويه كله. دونك خديت une petite cuillère. غناخذ une petite cuillère ديال لو لي ان بودر، حليب بودره نيدو. كناخذ معلقه. هادو هما لي زانغريديون اللي درت، وغنجمع هادشي بما ورد. تقدروا ديروا دانون مسوس. دونك نخوي شويه ونخلط باش تجيني اون تيكستور زوينه. اي غادي نبدا نيطالي لو ماسك. انا كاع ما دايره مرايه كنشوفها في الغوتور ديال التليفون، ومع اختكم مع ورا ما كايناش ليا مزيان. بيان سور افون ما ديروا اي ماسك ديروا شويه هكا في العنق ديالكم وشوفوا واش غادي يحرقكم ولا يدير لكم حميرار ولا شي حاجه. ما ديروش، جربوا بيان سور قبل، حيت كل واحد لابو ديالو مناش عنده اليرجي وداكشي. دونك حاولوا تجربوا الحاجه قبل. المهم نمشي للمرايه نقادو مزيان، وغادي نخليه واحد 10 مينوت ا 15 مينوت حتى نحس به نشف مزيان عاد باش نغسلو ونرجع لكم. جبتكم معايا للطواليت. دونك خليت هذا الماسك حتى بريسك نشف. كيبدا يتجمع شي شويه، غير باش نوريكم كومون جو نيطوا هاد لو جونغ دو ماسك. ما كنجيش نغسلهم ديريكت، اولا كيكونوا ناشفين شي شويه، كيكونوا قاصحين، كيجيك صعيب، وحتى فاش كتبغيو تحيدوهم كيجي خلطوا لكم الدنيا. دونك حاولوا تاخذوا سواء ايبونج ولا شي حاجه. كناخذ هاد لي سيرفيت هادو، كنت خديتها من نيسو كوم لي ماسك فريمون بواحد الطريقه زوينه. كنت خديت كانوا بشي 40 درهم وقيله. اول حاجه كندير هي كنفزق لو ماسك،
قبل ما نحيدو كنفزقو مزيان. دونك فزقوه مزيان حتى ما يبقاش كتحسوا به مجبد لكم الوجه. عاد ابري غادي نجي نحيد. شفتوا فريمون كتسهل عليكم ملي كتجيو تغسلوا هادشي ديريكت كتجخرط الدنيا. دونك غادي نمسح وجهي كامل نغسلو مزيان ونرجع لكم. دونك فوالا غسلت وجهي. جو سي با واش كتشوفوا مي انا كنحس بوجهي فريمون فيه واحد ليكلا. تجربوا الماسك وقولوا لي اللي جربات الماسك تخلي لي في لي كومونتير راه جرباتو كيفاش جاها. دابا غادي ندوز بقطينه ما ورد على وجهي. دابا غندوز ليدغاتاسيون غنيدغاتي وجهي. هذه كريم ديال نيفيا سوفت. بون نعاود نقول لكم اللي كتوالمو يديرها، اللي ما كتوالموش ما يديرهاش. ديروا اي كريم هيدراتونط اللي مورفين نتوما كديروا. دونك كونساي صغيور، خذوا اون بيتيت كونتيتي ديروها في يديكم بحال هكا، ديروها في وجهكم حسن ما تجيو تابليكيو على الوجه. داكشي اللي بقى ليا نيدغاتي به يديا وغادي نيدغاتي فمي. هذا سي ان بوم على ليفغ ناتوريل من عند واحد لاباج سميتها بيلا روزا. كيعجبني حيت كيخلي لي ليفغ شويه غوز، ملي كيمشي كيبقى فيه شويه، كيبقى لكم في لي ليفغ اللون. دابا غادي ندوز الميك اب، مي ما غاديش نديرو دابا، غادي نمشي نتغدى دابا غادي نرجع لكم. نتوما ما غاديش يبان لكم بيان سور الفرق ديال الوقت، مي انا قلتها لكم. وان شاء الله غادي نديرو ان لوك اللي زوين ديال العيد، ان شاء الله يعجبكم. فوالا هذا ما كان، بقاو معايا. دونك دابا غادي ندوزو للميك اب. صراحه ما عرفتش شنو غادي ندير، مي في بالي باغا ندير لكم الالوان الترابيه، شي حاجه دو سامبل. اول حاجه غادي نبدا بها هما حجباني. ما عرفتش علاش انا ضروري كنبدا بحجباني. لا دغنييغ فوا كنت وريتكم كيفاش كندير ليهم، باش كنطراسي حجباني بفارا بوبيير. كنستعمل هاد لاباريت ديال ويت ان وايلد، ولات حالتها كلها مسخه باسكو كندير فيها شي مرات لا بودر. بون كناخذ ان مارون. خذوا اي مارون اللي يجي لكم مع حجبانكم، ما تاخذوش شي حاجه غامقه بزاف، حاولوا زعما الحجبان ما تغمقوهمش. دونك انا غادي نعاود نوريكم لي زيتاب كيفاش كنصاوب انايا حجباني. جو سي كو كيعجبوكم بزاف، كتسولوني سور انستغرام كيفاش كندير ليهم. مي في انستغرام راكم عارفين لي توتو فيهم دقيقه ولا 2 دقائق، ما يمكنش نبقى نوريكم الحجبان. لو بانسو كيف ما قلت لكم، خذوا بانسو يكون رقيق بزاف. كناخذ شويه لا ماتيير نحيد ليكسيدون. اول حاجه شنو هي اللي حفظ الدرس، كندير خط من التحت. دونك اول حاجه كنبدا بها هي اون لين هكا من التحت. انا حجباني واخا كيبانوا لكم كتار وما كنحيدهمش تو، لا فورم عندي باينه، كنتبع لا فورم ديالي، ما كنحاولش نختار شي شيب اخر. دونك كنجي هنايا هكا. اي دابا غادي ندوز للفوق. كيبان لكم نعمر شويه هاد لابارتي هادي. فوالا صافي. وهنايا غادي نبغوسي مزيان، نبغوسي هاد الخط اللي درت لتحت باش ما يبقاش يبان ليا خط ويتستومبا مع الفوق. شفتوا؟ الا عندكم هاد البلاصه خاويه حاولوا ترسموا خطوط رقاق، ولكن تخافوا ملي تجيو بالبانسو ترسموا خط بحال هكا يجيكم كاري بزاف. دونك حاولوا ديروا شويه ويكون البانسو فريمون رقيق. دونك فوالا غادي ندير نفس الحاجه في الحاجب الاخر ونرجع لكم. دونك فوالا هذا هو لو ريزولطا ديال الحجبان. نحاول استومبي شي شويه. دابا غادي ندوز، غادي ندير لونتي سيرن تحت عينيا، سوا ديروا انتي سيرن ولا فون دو تان ولا برايمر باش لي كولور يبانوا احسن. دونك انا غناخذ هنا لونتي سيرن اي ان ميم طون غادي نقي به تحت حجباني. دونك غادي نمشي بعدا خديت بانسو لي بلا وغادي ندوز تحت حجباني ونقي تحت حجباني. حتى لا غلطتوا ولا شي حاجه بهذا لو بانسو كتنقيو كلشي كيولي عندكم الحاجب نقي. اي غادي ندير في عينيا كلها. غادي نستومبي هاد لونتي سيرن اللي درت. غناخد شويه لا بودر وغادي نبودري فوق عينيا باش نفيكسي لا كولور وباش لي ستومباج ابري يجيني ساهل، يعني من نحط لون اخر ما يجينيش صعيب. غادي انا كنحاول نبسط لكم ونشرح لكم. جو سي كو في انستغرام صباكم ما كنوريكمش ما كنشرحش لكم، حيت في انستغرام سي سا لو كونسيبت، هو دير دي فيديو داكشي خفان زربان. غادي ناخذ هاد لا باليت هادي ديال ميك اب ريفولوشن فيفر فور، كنوري لكم مقلوبه Fortune favors the brave. هذه باليت زوينه فيها
فيها دي كولور نوتر، يعني داكشي ترابيه، الالوان الترابيه. ناخذ هذا اللون هذا غادي نبدا نحط فيه هنايا بشويه. هنا الكسره ديال العين ولا العظمه ديال العين ولا كاع داكشي اللي كيسميوه، سي هنايا فين كاين عندكم العظم تحت الحاجب. كل واحد وكيفاش عنده هاد لابارتي، كاين اللي عنده عريضه كاين اللي عنده صغيره. غادي نحطوه بشويه هنايا غير باش كنحددو كسره العين، والدمج كيجينا ساهل. وانا ريت شحال كنكره هاد الكلمات. نفس لا كولور في هاد البلاصه هادي. غادي ناخذ هاد لا كولور هادي اللي ان بو فونسي وغادي ندوزها من نفس البلاصه. هاد لاسيوس ديما كنقولها لكم، ديروا البانسو اللي كتخدموا به وديروا واحد اخر يكون كبر شي شويه غير باش تاستومبيو. دونك هاد البانسو خليوه نقي. انا ديما كندير هاد اللعيبه كنجي وكنحاول ناستومبي باغ اكزومبل لي كولور بجوج، وانا عاود نزيد لا كولور. باش في بروندر ان مارون بلو فونسي غناخذ هذا. سمحوا لي لاباليت فيها كلها البودر. بون هاد لا كولور هادي اللي درت في حجباني سي ان مارون بلو فونسي. غناخذو بنفس البانسو بيان سور ديما حيدوا ليكسيدون هكا، و غادي نجي عاوتاني في نفس البلاصه اكسونطوي داك المارون اللي درت قبل. غادي ناخذ اون كولور ايريزي من هاد لا باليت. كنفكر اينا كولور ندير. خذ هادي بان بانسو لي بلا بحال هكا كيبانش لكم. بون بلا ما ندير لا كات كريس لا اونتي سير لا حتى شي حاجه. غادي ناخذ هكا لا كولور وغادي نجي نحطها هنا. هاد لي كولور اللي كيكونوا ايريزي كيتهزوا مزيان بالصباع وكيعطيو حسن. دونك غنهز لا كولور وغنحطها. رجع بلو بانسو الصغير اللي كنت كنخدم به غنستومبي شي شويه الا كان داء ليا شويه اللون. الايريزي اللي بيض بصبعي غنديرو في هذا النص الاولاني. دونك هنا ندير ايلاينر. لو ايلاينر اللي كندير هو هذا ديال تكنيك. بون انا كيعجبني. نحاول نوريكم كيفاش كندير الايلاينر، واخا انا فاش كنبدا نديرو ما كنعرفش نشرح. اول حاجه كنرسم خط رقيق فوق عينيا حدر ماشي. انا جاو ديروا لا فيرغول ديالكم. دونك هاد لا فيرغول راه ما غاديش نقول لكم ها هي الطريقه الميراكولوز باش تصايبوها نتوما ما كتعرفوش ليها كاع. راه ما يمكنش، خاصكم لا براتيك. كل مره كتجربوا حتى كتصدق ليكم. سمحوا لي. الحمد لله. دونك قلت لكم ما يمكنش. المهم انا بالنسبه لي ايلاينر باش تقنوه خاصكم تبقاو تبراتيكيو. دونك انا شنو كندير، كنحاول نتبع على عينيا من التحت. دونك عينيا كيفاش غادي تطلع، فهمتوا ما فهمتوش؟ وانتم كنجي من هنا شوفوا انا قدرت واحد النقيطه هنا مي سي با غاف. ويلي انا من الفوق ومن التحت. شفتوا باش مزيان ما تسبقوش وجهكم على عينيكم. كتقدروا تمسحوا ليز، ما تعاودوا لا اونتي ستير لا والو. شوفوا مجا خلطه الدنيا كلها. رسمت هذا الخط هذا غادي نعاود نرجع غنعمر هذا الفيرغول اللي درت. وهنا في لابوينت الاخر كنبغيها انا تكون رقيقه. دونك كنرجع ليها وكنعاود نطولها واحد شويه. ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان وبا. المهم انا راه حاولت نشرح لكم حيتاش ما عنديش شي طريقه زعما بريسيز كيفاش كنتبع. كنرسم ونعاود نشوف ونعاود نرقق من هنا نعاود نقاد من هنا حتى كيصدق. دونك فوالا صراحه ما عرفتش واش كيتشابهوا با. حاولت نديرهم رقاق، ما بغيتش ندير ايلاينر غليظ بزاف. شوفوا يديا من بعد ما ساليت الايلاينر ضروري ما نعمر الدنيا. نزيد ناكسونطوي شويه هاد الجناب. غادي نزيد ان بو دو نوار. دونك غندير شويه الفار كحل غادي نزيدو غير هنايا. فوالا دونك غادي ندوز لوجهي عاد باش غادي نكمل تحت عينيا. لو فون دو تان اللي غادي ندير هو هذا ديال كيسمي ميك اب ميلانو من ايبونج. هي اللي غادي نستامبي بها باش يبقى ليا ايفي ناتوريل بزاف. لونتيسير كنستعمل هذا ديال ميبلين فيت مي. نستعملو حتى بوغ ايلوميني سورتو ملي كنكون دايره فون دو تان. جيم بيان زعما ايلوميني بلونتيسير. وهاد الفون دو تان شويه غامق عليا نديرو في كاع البلايص اللي بغيت نضوي. طابوت
بعد ما استامبيت غادي نبودري. لا بودر اللي كندير هي هذه ديال فيت مي ميبلين، اي جو بودر سورتو تحت العينين، كنتكونسونطري عليهم حيت لانتيسان كيتحرك وكيدخل في لي ريدول اي تو، دونك كنحاول نبودريه مزيان. يمكنش هاد الكرسي شحال عييت فيه، دونك دابا خديت بودر كبيره، ماشي بودر، بانسو كبير، وغندوز غير خفيف هكا على وجهي. دونك يعني من تحت قررت نكحلهم. غناخذ هذا القلم من عند جولدن روز نكحل عينيا من الداخل من التحت. صراحه ما كنديرهاش ديما، مي دابا جي انفي والعيد وداكشي قلت علاش لا ما نزيدوش فيه، ما نديروهاش. نكحل هنا لتحت، غنحاول ما نوصلوش حتى لهنايا باش عينيا ما يتسدوش. غندير نفس الحاجه في العين الاخرى. غادي نعاود نرسم من التحت هنايا باش نحاول نستامبي شي شويه وندير شويه سموكي من التحت. دونك غادي نعاود نرسم هنا في الاكستيريور ونعاود نرسم هنا. غادي ناخذ ان بتي بانسو بحال هكا اي غنستامبي هاد لو نوار اللي درت لتحت. بهاد لو مارون اللي خدمت به فوق عينيا ناخذو شي شويه اي غادي نستامبي به هاد لو نوار باش ما يبقاش هكا كحل فوالا. دونك دابا غادي ندير ماسكارا ولا المسخره. هاد الماسكارا ديال كيسمي سميتها اول دو لاشز. ما درتش بزاف الماسكارا، غير حاولت نحيد شويه لا بودغ من شفاري باش ما يبقاوش بيضين. وغادي ندير دي فوسيل. الا ما كديروش لي فوسيل ولا ما كيعجبوكمش تقدروا تبقاو غير هكا بهذا لو ريزولطا، صراحه زوين بزاف. مي انا جي انفي نزيد واحد شويه، غنزيد دي فوسيل اللي غيكونوا خفاف. دونك ندير لي فوسيل ونرجع لكم حيت كنبقى مده طويله باش كنركبهم. مازال ما عرفتش شي تكنيك زوينه باش نوريها لكم يجيكم ساهلين. مازال جو غالير باش نركب الشفار، دونك نركبهم ونرجع لكم. ها هو لو ريزولطا بالشفار. درت شفار ناتوريل خفاف زعما ماشي معيقين بزاف. داك لو بلون ديال القبيله وغادي نديروه في لو كرو تاع عينيا. دونك هنايا غناخذ ان ايلاينر مارون هذا ديال ميبلين ماستر بريسايز، وغادي ندير ديك اللعيبه اللي كتكون هنايا دمعه العين ولا شنو سميتها داك التقمقيمه. تعجبنيش نديرها بلو نوار، كتجيني مجهده بزاف، دونك كنديرها بان مارون وغنديرها رقيقه. غادي نجي هنايا ونرسم خط بحال هكا. اباز كنت باغا ندير لكم شي حاجه خفيفه، صدقت في هادشي شويه شارجي بزاف في عينيا. هادشي كيف ما هو شارجي تقدروا تخففوا منه، مثلا ما تكحلوش، ما ديروش لي فوسيل، تقدروا تنقصوا هكا كيلكو زيتاب وما غيبقاش مالكم طالع وما غيبقاش شارجي بزاف. غادي ندوز للبرونزر. غادي نستعمل هذا بقات لي الغطا سميتو سيتي برونزر ديال ميبلين. دونك ناخذو اي جو في ريشوفي مون تان. غندوز للبلاش ندير هذا ديال بيس كورال، لا ريفيرونس كورال. هايلايتر هذا ديال ميبلين فيس ستوديو كروم اكستريم، يعجبني بزاف. شوفوا معايا، شفتوا على لوميير كيعطي. نيف كناخذ بصبعي هكا كندير في التيب اوف ماي نوز شويه هنا. ولو روج على ليفر غندير هذا ديال كيكو لا ريفيرونس 103 الا ما خفت نكذب. لا ريفيرونس 103. دونك فيه هنايا ان مات وهنايا الجلوس ديالو. الا كنتو شويه سمرات غيجيكم هذا نيود، انا ما كيجينيش نيود. voir un peu l'effet nude. حاولت ما نوصلوش للسونتر و طابوتيتو باش يجيني هكا شويه نيود، حيت انا فاش كنديرو فمي كامل كيجي ان بو فونسي. مي ظهري والله تضرني ظهري. الجلوس دونك فوالا، هذا هو لو ريزولطا ديال الماكياج. قولوا لي كيفاش جاكم. نقاد شويه شعري ونبدل هاد لو بول ونرجع لكم باش نوريكم لو ريزولطا فينال. هكا كيبان شويه في شكل. فوالا لو ريزولطا. دونك ليت نتقادو.
دونك فوالا لو ريزولتا. حوايجي باش يبان لكم لي في ديال الميك اب. بيان سور هذا المكياج تقدروا تلبسوه مع البلدي مع اي حاجه. شوف العيد كتلبسوا جلابه ولا شي حاجه دونك غادي يجيكم زوين وغادي يجي مع اي لون درتو باسكو درت الوان ترابيه ودرت نيود فمي دونك غادي يجيكم مع اي حاجه لبستوها. ان فيت يلاه دابا حطيت لكم واحد لا ستوري ديال هذا المكياج اي جي دي روتور بوزيتيف. دونك كنتمنى حتى هنا في يوتيوب يعجبكم لو توتو. حاولت نشرح لكم بزاف الحاجات. باي ذا واي مبروك العيد. ادخل عليكم باش ما تمنيتو واخا الاجواء شويه في شكل ومع كورونا ومع هادشي اللي واقع. الا كيعجبكم هادشي اللي كندير تابعوني في انستغرام. نكتب لكم انستغرام ديالي هنايا وصافي. هذا ما كان. كنتمنى لا فيديو تكون عجبتكم. كنتمنى لو لوك يكون عجبكم وفوالا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. باي باي. والله حتى كنطيح. عندك نطيح ونتشوه. ويلي يقولوا هادي جايه تصور فيديو ما عندها حتى فين تجلس.